ياك، ونقولو عاوتاني واحد لا ماشين راه كل 3 شهور عاد كتوقف، شكون اللي غادي تزعزعو كتر، شكون اللي غادي تبرزطو، ديك اللي كل جوج سوايع واقفة لأن عاد برزطنا كتر، دوك الام تي بي اف هو اللي كيعطيك هاد المعلومة. ام تي بي اف كيعطيك واحد لانفورماسيون على لو طون مويان اونتر لي بان، يعني شحال كيدوز الوقت ما بين بان و بان، يعني هي طاحت اون بان في الاول الشهر شحال دازت الوقت باش يلاه طاحت اون بان عاوتاني، واش دازت شهر اخرى ولا سيمانه ولا جوج سوايع ولا 3 شهور ولا عام ولا 3 سنين، يعني كيعطيك لو طون اونتر لي دو بان سيكسيسيف، كيعطيك شحال الوقت داز باش طاحت اون بان عاوتاني. مثلا ملي كنقول لك وراه ديت هاد لا ماشين عند فلان فلاني وصلحها ودازت غير نهار وخسرات عاوتاني، دوك ديك دازت غير نهار وخسرات عاوتاني هو الام تي بي اف، يعني شحال لو طون مويان اونتر لي بان، يلاه كانت اون بان دازت نهار ولا دارت اون بان عاوتاني، دونك هذا هو الام تي بي اف. دونك لو طون مويان اونتر لي بان سيكسيسيف، يعني شحال الوقت ما بين بان او بان. داكور، دونك الام تي بي اف كنظن واضحه كيفاش كنحسبوها à travers la relation suivante MTBF est égale la somme du temps de bon fonctionnement sur le nombre de défaillances au panne. Donc TBF le temps de bon fonctionnement qui c'est le durée de référence moins la somme des durées de panne et d'accord les durées de panne qui يكون عندكم هنايا و le nombre de panne qui يكون عندكم هنايا. D'accord. Donc le taux de panne appelé également taux de panne, elle est égale à l'unité de temps sur la MTBF. Donc le taux de panne لندا كيساوي 1 sur MTBF كيساوي يعني كيعطيك شحال بالبورسونتاج تقريبا لو طون ديال لي بان باغ اور. D'accord. Donc le suivi du taux de défaillance permet de définir et optimiser la période de renouvellement d'un équipement. En effet, pour un équipement au système réparable, le taux de défaillance se traduit souvent par une courbe mettant en évidence 3 époques. Courbe de Baignoire. Donc, ouais, de la courbe. ايبوك الاولى ايبوك الثانيه والايبوك الثالثه. دونك هنايا شي حاجه ريبارابل، يعني شي ماشين كتكون ريبارابل في الاول كيكون لو طو دو بان طالع، من بعد كيولي ستاسيونير تقريبا كونستونت، من بعد كيعاود يطلع. دونك هذا بشكل عام لو طو دو بان. دونك لو طو دو بان ماشي مهم بزاف في هاد الحاله هادي في هاد الساعه، اللي كيهمني بزاف هو الام تي بي اف بوحدو والام تي تي ار حنا نشوفو دابا. Donc, A est l'époque de défaillance précise, défaut de jeunesse, durée de vie utile, fonctionnement normal, défaillance aléatoire, indépendant du temps. Ou époque C, époque de défaillance, d'usure ou de panne de vieillesse. D'accord? Donc, la courbe, c'est peu importe, c'est moyen بزاف. والكلام بسيط ماشي شي حاجة صعيبة. دونك لو دو بان يعني على حساب الروداج في الأول، أبري كتكون فييس يعني تكون لا ماشين تقريبا صافي مابقى فيها ما يدار كيولي لو طو دو بان طالع بزاف. الوغ لا ديوري دو في اللي كنستعملوها كتكون ايتيل هي ليبوك بي. ماشي فيها باس نقدر نشرحها لكم ماشي مشكل. دونك المهم فاش كتجيب شي ماشين جديدة، كتجيب شي ماشين جديدة ياك، هي الإيبوك أ، يلاه دخلتي هاد لا ماشين للمعمل جديدة. فاش كتدخل لا ماشين أول مرة جديدة كيما كانت هاد لا ماشين كما كانت، أغلبية الحالات كيكونوا فيها بزاف ديال لي طابع. علاش؟ لأنها جديدة مازال مكتعرفش تتعامل معاها. أولا، ثانيا كتكون مازال مترودات، مازال ما ولفات السيستم متأدابطات مع السيستم دو برودكسيون ديالك، مازال الريكلاج ماشي هو هداك، دونك كتوقف اون بان ماشي حيت قديمة ولا حيت خاسرة ولا حيت مازال ان بروبليم ديال البارامتراج، بروبليم ديال الروداج، بروبليم ديال أنا مازال جديدة مازال ما تحكمناش فيها. دونك كيكون لو طو بان طالع بسبب أنا مازال ما تعاملناش معاها بالشكل اللي هو هداك، هذا هو السبب لا غير. طو دو بان كيكون طالع. ابري ملي كنتمكنو من لا ماشين في الايبوك بي كنتمكنو منها البارامتر هما هادو برودكسيون ادابتي كلشي هو هداك، كنكونو خدامين بها يعني عادي. يعني لو طو دو بان تقريبا كونستونت، مرة كتخسر كنصلحوها عادي، يعني طو دو بان تقريبا كونستونت. ابري ملي كدوز كنخدمو بها يعني بالعربية كنحرتو عليها صافي كتوصل لواحد الدرجة عاوتاني لو طو دو بان كيطلع. هاد المرة ماشي بسبب ديال البارامتراج ولا الروداج، هاد المرة بسبب أن مبقى فيها ما يصلح صافي يعني سير سيب هاديك ولا بدلها ولا شنو. دونك اكزومبل دو كالكول انستالاسيون بي دي ام. دونك نعطيكم واحد ليكزومبل دو كالكول هنايا. فوالا مزيان. دونك نعتبرو اسيدي واحد انستالاسيون هنايا ديال البرودكسيون.
عندنا فيها واحد البغويور. البغويور هو اللي كيطحن لا ماتيير. داكور. لي طامي هما الغربال يعني كيغربل داكشي اللي تطحن مثلا. لي زاجيتاتور راه باينين كاجيتيو داك الفلويد ولا ديك لي ماتيير اللي ديجا طامي. لي بومب بومبات مثلا. لي زاتوميزور. داكور. لي زاتوميزور هما des équipements qui permet d'atomiser داك لو فلويد. دونك ماشي مهم هادو دي شوز تكنيك ماشي ضروريين. المهم كيهمني هو الام تي بي اف. دونك نعتبرو بان البغويور relevé de panne sur une période de référence ديال ان موا. داكور. نعتبرو باننا تبعنا ولا خدينا لو رولفي ديال لي بان. دونك هداك لونغوجيستخمون اللي كيكون كيدير داك لو تكنيسيان ولا داك لوبيراتور. دابا ساعة كتوقف داك لا ماشين كيكتب شحال وقفات من ساعة. نعتبرو بان البغويور البان الاول طاح 3 سوايع. البان الثاني يعني دار واحد جوج ثلاثة ربعة دار 4 بان بوندون ان موا. ربعة المرات وقف هاد لا ماشين هادي ديال هاد البرويور هذا. 4 المرات طاحت اون بان في الشهر. البان الاول دوزناه فيه 3 سوايع. البان الثاني 2 سوايع ونص. البان الثالث 5 سوايع. البان الرابع ساعة. هاد لي طامي طاحو واحد جوج ثلاثة ربعة خمسة ستة. دارو 6 ديال لي بان في الشهر. البان الاول 4 سوايع 4 سوايع 2 سوايع 3 سوايع ساعة ونص. نص ساعة تقريبا. داكوغ. لاجيتاتور تاع واحد جوج ثلاثة ربعة خمسة ستة سبعة ثمانية ديال لي بان في الشهر. داكوغ. لي بومب يعني في هاد الشهر تبعنا حنا في هاد الشهر حنا كنديرو السويفي ديالنا عادي. لي بومب واحد 3 بان باغ موا. اتوميزور واحد جوج ثلاثة ربعة خمسة ستة سبعة ديال لي بان في هاد الشهر هذا. البان الأول دار فيه 26 ساعة وهو واقف. نهار وهو واقف خاسر. البان الثاني 30 ساعة. البان الثالث 12 ساعة. دونك هنا ها هو انديكاتور بيرتينون راه غير السوايع راه ماشي ساهلين. البان الثاني الرابع 2 سوايع ساعة نص ساعة ساعة ونص. داكوغ. دونك بوندون ان موا درنا هاد لونجيستخمون ديال لي نومبر دو بان ديال هاد لانستالاسيون ديال هاد لي ماشين. شحال كل ماشين وقفات من مرة في الشهر وشحال من ساعة وقفات. عادي سويفي عادي ريغوليير كيديرو اي تكنيسيان دو مانتونونس ولا الكاليتي على حساب شكون اللي مقابل هاد لي ماشين ولا اوبيراتور مقابل لا ماشين. كيكتب اليوم طاحت اون بان كيكتب هنا اون بان شحال السوايع دوزات عادي جدا. داكوغ. دونك نديرو واحد ليكزومبل ديال ام تي بي اف. دونك ناخدو البغويور. دونك البغويور شحال من مرة طاح اون بان؟ 4 المرات. دونك ام تي بي اف كيفاش نحسبوه؟ قلنا ام تي بي اف هو لو طون دو بون فونكسيونمون على نومبر دو ديفايونس دو بان. شحال نومبر دو ديفايونس دو بان؟ 4. صافي تكتب هنا 4. لو طون دو بون فونكسيونمون نورمالمون شحال كان خصو يخدم هاد البغويور هاد لا ماشين شحال كان خصها تخدم؟ كانت خصها تخدم 24 ساعة 24 ساعة يعني خصها كانت تخدم 672 ساعة. هذا اكزومبل يعني هاد لا ماشين هاد البغويور دابا انا واخد هذا اكزومبل واخد هذا نورمالمون كان خصو يخدم 672 ساعة. دير دو ريفيرونس هو شحال خدم في حقيقة الموضوع. خدم 672 ساعة ولكن راه ما خدمش واحد 3 سوايع في 2 سوايع ونص 5 سوايع في ساعة. دونك هادو ما خدموهمش. دونك كناخدو دير دو ريفيرونس كنقصو منها لو دوري دو بان يعني 3 سوايع زائد 2 سوايع ونص زائد 5 سوايع زائد ساعة مقسوم على النومبر دو بان. البان الأول الثاني الثالث الرابع. نومبر البان هو 4. دونك هي 661 ساعة تساوي 6 أيام. الوغ شنو المقصود بهاد 6 أيام؟ دونك لا ميم شوز بعدا نمشيو ل ام تي بي اف ديال الطامي. دابا ناخدو الطامي 1 2 3 4 5 6 ديال لي بان هاهم. نديرو دو ريفيرونس 672 ساعة ناقص لو دوري دو بان. دوري دو بان 4 زائد 4 زائد 2 زائد 3 زائد 1 زائد 2 كتعطيك لو طون دو بون فونكسيونمون يعني شحال خدم ريالمون. هو 672 ساعة ناقص الساعات اللي ما خدمش فيها. هي 672 ساعة ناقص الساعات اللي ما خدمش فيها كتعطيك عدد الساعات اللي خدم فيها مقسومة على النومبر دو بان. دونك عطات 109 سوايع هي 4 أيام. شنو المعنى ديال هاد 4 أيام وهاد 6 أيام؟ الام تي بي اف هنايا ديال البغويور يعني ان هاد لا ماشين ولا هاد البغويور كل 6 أيام كيوقف تقريبا. كل 6 أيام كيوقف كيدير لنا بان. كل 6 أيام كيدير لنا بان. ام تي بي اف ديال طامي 4 أيام. كل 4 أيام كتوقف. دونك هنا انديكاتور مهم. يمكن نقول لك واحد لا ماشين
راه الام تي بي اف ديالها 4 جور، راه بحال كنقول لك بان هاد لا ماشين راه كل 4 ايام كدير لنا بان. دونك واش انديكاتور بيرتينون ولا ماشي بيرتينون؟ راه بيرتينون. ولكن لو قلت لك راه الام تي بي اف ديال طامي عام، راه كل عام كدير بان، هادي مزيان، امور هي هاديك. ولكن قلت لك كل 3 ايام، كل نهار، كل جوج سوايع، هنا تولي انت كترد البال كثر. دونك هذا هو المعنى. دونك هاد لا ماشين هادي اسيدي كل 4 ايام كتوقف، ولا وقفت هادي بطبيعة الحال غتسبب لك التوقف ديال هذا وهذا وهذا، توقف لك كلشي. ولا وقف هذا عاوتاني يوقف لك هذا وهذا وهذا وهذا. دونك هنا خصنا واحد التسويلي ضروري. دونك الام تي بي اف ديال بغويو 6 ايام، ام تي بي اف ديال لي طامي 4 ايام. دونك كل 6 ايام كيدير لنا بان هاد السيد بروايول هذا، كل 4 ايام كيدير لنا بان هاد لي طامي. دونك هذا هو ام تي بي اف. لو طو دو بان بطبيعة الحال ساهل، كنديرو لاندا كتساوي 1 sur 6، يعني هذا كناخدو هاد 6 وصافي عادي. 1 sur ام تي بي اف عندنا لأنو ديجا قلنا العلاقة ديالها ها هي 1 sur ام تي بي اف. دونك واحد مقسوم على 6 في هاد الحالة، وهنا واحد مقسوم على 4، دونك 0.25 بان باغ جور، 0.16. دونك سي ان طو بورسونتاج تقريبا، ماشي بورسونتاج ولكن لو طو ديال ديفايونس ديال لي زيكيبمون. دونك هذا كنحتاجوه غير بوغ هاد لي زيبوك وهاد اللي شرحت لكم هاد ديال لاكور. داكور. دونك نمشي دابا الام تي تي ار. كنتمنى يكون ام تي بي اف واضح، حيت غادي ندوز دابا الام تي تي ار. عرفت شحال داز الوقت، ماشي مشكل. دونك الام تي تي ار اي طو دو ريباراسيون. MTTR Main Time to Repair. Moyen de temps technique de réparation. Être rapidement dépanné. Littéralement, c'est le temps moyen pour réparer. Exprimer le moyen des temps de tâches de réparation et les calculer en additionnant les temps actifs de maintenance ainsi que les temps annexes de maintenance, le tout divisé par le nombre d'interventions. Donc le MTTR العكس ديال الام تي بي اف. ام تي بي اف كان كيعطينا فكره على المده الزمنيه الفاصله ما بين دو بان سكسيسيف. طاح اون بان دابا فوقاش شحال غدوز الوقت باش يطيح اون بان ديك لا ماشين، يعني شحال تقريبا الوقت كيدوز ما بين بان و بان. يعني كنقول لك هاد البان اليوم راه كدوز 4 ايام كيولي يطيح هاد لا ماشين عاوتاني كتولي دير لنا بان. يعني هنايا مثلا باش حسبنا الام تي بي اف قلنا 6 ايام، يعني la durée ou le temps moyen entre deux pannes successives هو 6 أيام. يعني من 6 أيام ل 6 أيام راه هاد لا ماشين كدير لنا بان. دونك هذا انديكاتور ام تي بي اف كيعطيك فكرة على عدد الأيام الفاصلة ما بين لي بان، يعني شحال الوقت كيدوز باش كيولي يطيح لك اون بان ديك لا ماشين. ام تي بي اف. ام تي تي ار كيعطيك شحال الوقت ياك اللي كنريباريو فيه داك البان، يعني لو طون موين بوغ ريباري، مين تايم تو ريبير، يعني الوقت اللازم للإصلاح. نعطيكم مثال أفضل. في الام تي بي اف كنقول نرجع لهذا المثال هذا، كل 6 أيام راه البرويور كيدير بغويور، يعني هاد لا ماشين كدير بان. كل 6 أيام هاد لا ماشين كدير بان. هاي هاد لا ماشين كل 6 أيام كدير بان. الام تي تي ار كيقول لك شحال داك البان شحال الوقت باش كيريباريو. دونك الا قلت لك انا كل 6 ايام هاد بغويور كيدير بان، والام تي تي ار تخرج لي دقيقه، يعني حنا كنصلحوا هاد البان في دقيقه، مزيان الامور هي هادي، ما كاين حتى شي مشكل. واخا يدير بان دقيقه كنصلحوه. ولكن الا قلت لك كل 6 ايام كيدير بان والام تي تي ار 10 سوايع، في داك البان خصنا 10 سوايع باش يلاه نصلحوه، 10 سوايع. داكور. دونك هنا ولى مشكل، يعني 6 ايام زائد المشكل ديال ان الوقت اللازم لاصلاح داك البان طالع بزاف. دونك الام تي تي ار كيعطيك ام تي تي ار مين تايم تو ريبير، كيعطيك شحال الوقت ياك اللي غنصلحو فيه ديك لا ماشين، الوقت اللازم للاصلاح، الوقت اللازم ديال المانتونونس، يعني شحال الوقت ضيعنا باش درنا المانتونونس ديك لا ماشين. ام تي بي اف كيعطيك شحال الوقت الفاصل ما بين كل بان و بان. فوالا نتمنى تكون واضحه. دونك tâche voilà elle est calculée en additionnant le temps. Donc le MTTR يساوي la somme des temps d'arrêt total ou d'intervention pour n panne
et l'ombre d'arrêt ou de panne. Donc النومبر d'arrêt de panne كتبدلش ما عنديش شي مشكل فيها بحال الام تي بي اف النومبر دو بان شحال من بان وهنا في عوض ما كدير لا ديوري دو بون فونكسيونمون كدير لو طون d'arrêt total les temps actifs localisation de la défaillance intervention diagnostic contrôle et essai et le temps annexe détection appel à la maintenance arrivée de la maintenance logistique يعني هذا كل الوقت يعني اللي لازم للاصلاح يعني راه بزاف المشاكل باش تيتيكتي بروبليم باش تعيط للمانتونونس باش تجيب ديك لا بيس دو غوشونج يعني اللوجيستيك ديالها باش تدير الدياغنوستيك دونك هادو كلهم مشاكل كيطيحوا فيهم في المانتونونس. Donc l'efficacité de la maintenance se mesure par le MTTR. Cette mesure n'a de sens que s'il est possible de décomposer les temps selon le chronogramme de l'intervention car les responsabilités ont des origines diverses. D'accord? ماشي مشكل دونك نشوفو دونك لو طو دو ريباراسيون بحال لو طو ديال القبيلة دونك انسي انترتيرم باغي نشوفوها دونك نحاول نشوف واش كاين شي اكزومبل فوالا ام تي تي ار ديال لو بغويور دونك نشوفو اكزومبل ديال لو بغويور دونك هنا قلنا لو ام تي تي ار هو لو طون داغي توتال شحال مرة وقف يعني شحال عدد الساعات اللي وقف على لو نومبر داغي او دو بان دونك هاد البغويور مثلا ناخدو هاد المثال هذا شحال مرة وقف 4 مرات دونك 1 2 3 4 دونك هنا في هاد المعادلة ندير نومبر داغي او دو بان ندير 4 لو طون داغي شحال ديال الساعات وقف شحال الساعات وقف في هاد الشهر 3 سوايع زائد 2 سوايع ونص زائد 5 زائد 1 داكور غنجي لهنا غندير 3 سوايع زائد 2 ونص زائد 5 زائد 1 مقسوم على 4 دونك 2 سوايع و 88 دونك شنو كتعني هاد 2 سوايع و 88 أن خاص لو طون دو ريباراسيون ديال هاد البان هذا هو لو طون دو ريباراسيون ديال شاك بان هو 2 سوايع و 88 يعني تقريبا 3 سوايع هو الوقت اللازم لإصلاح واحد البان هو تقريبا 3 سوايع دونك هذا هو المعنى ديال ام تي تي ار دونك الام تي تي ار كيعطيك شحال لو طون دو ريباراسيون لو طون نيسيسير بور ريباري ان بروبليم شحال الوقت استغرقنا باش نصلحوا هاد المشكل نشوفوا مثلا اكزومبل اخر ناخذ هاد الاكزومبل هذا هنايا ناخذ مثلا هاد لي طامي دونك نحسب لها الام تي تي ار ديالها نحسب الام تي تي ار ديال لي طامي دونك شنو قلنا كنديروا الجمع لا سوم ديال لي ديوري دو بان مقسومه على النومبر دو بان دونك 4 هذيك الام تي تي ار باش ما تلفوش الام تي بي اف راه كنحسبوا لو طون دو بون فونكسيونمون يعني كنديروا 672 ساعه ناقص الديوري دو بان هنا كنديروا غير الديوري دو بان مقسومه على شحال من بان دونك 4 زائد 4 زائد 2 زائد 3 زائد 1 ونص زائد 0.5 دونك 15 مقسومة ياك على شحال من بان 1 2 3 4 5 6 مقسومة على 6 ديال لي بان دونك 2 سوايع ونص يعني شاك بان كياخد منا 2 سوايع ونص ديال الخدمة صافي دونك لو طون نيسيسير بور ريباري لي بان عندهم علاقة بلي طامي 2 سوايع ونص يعني لاحظوا راه واخا هاد لي طامي كيطيحوا اون بان بزاف ولكن 2 سوايع ونص وكنصلحوا البان ولكن البرويور هو ما كيطيحش بزاف هي 4 مرات طاح ولكن راه كيستغرق منا في كل طيحه في كل بان واحد 3 سوايع دونك هنا رد البال ماشي تشوف غير نومبر دو بان باش هنا تربط العلاقه بالام تي بي اف الام تي تي ار ام تي بي اف كوم انديكاتور بوحدو ما كافيش خصك تعطيني حتى الام تي تي ار ديالو حيت هانتوما لاحظتوا هنا في البرويور فاش حسبنا لو طون دو ريباراسيون اللي هو الام تي تي ار لقينا 3 سوايع يعني 2 سوايع 88 نعتبرها 3 سوايع يعني 3 سوايع باش يلاه كتصلح البان وهنا لي طامي واخا النومبر دو بان طالع العدد ديال لي بان طالع دابا وساعه كطيح هاد لي طامي اون بان ولكن مثلا الام تي تي ار ديالها طايح بنص ساعه يعني 2 سوايع ونص كنصلحوا المشكل مثالي يعني انا واخا النومبر دو بان طالع الام تي تي ار طايح البرويو النومبر دو بان طايح ولكن الام تي ار طالع دونك هنا علاش نعتمدو واش الام تي بي اف ولا الام تي تي ار طبعا حنا غنعتمدو الام تي تي ار في هاد اللحظه دونك هاد لي زانديكاتور راه ادجاسون يعني حاجه كتكمل حاجه داكور راه كاين واحد الانتراكسيون اونتر لي بان نزيدو مثلا نحسبو اسيدي لي زاجيتاتور نحسبو لهاد ولا نمشي للاتوميزور نحسب الاتوميزور ماشي مشكل دونك نحسب له الام تي تي ار ديالو اتوميزور نحسب له الام تي تي ار ديالو
دونك غندير لو ديوري دو بان نومبر ديوري دو بان شحال من ساعة وقفنا لاطوميزور في الشهر، دونك 26 ساعة زائد 30 زائد 12 زائد جوج زائد واحد زائد 0.5 زائد 1.5 مقسومة على شحال من بان، دونك 1 2 3 4 5 6 7 مقسومة على 7. لاحظتوا ولا ما لاحظتوش؟ 10 ام تي تي ار ديال لاطوميزور 10 السوايع، يعني باش نصلحو بان واحد خصنا 10 السوايع. دونك ام تي تي ار لو طون موين nécessaire pour réparer une panne. دونك شحال الوقت اللازم لإصلاح المشكل باش نصلح داك لو بان 10 سوايع. وتخيل معايا دونك هاد الاتوميزور عنده ام تي بي اف طالع والام تي تي ار طالع. دونك شحال كيطيح من مرة؟ 1 2 3 4 5 6 7. إلا جينا نحسبولو ام تي تي ار ام تي بي اف راه مشكل. دونك الام تي تي ار حسبناه ماي تايم تو ريبير أو 10 سوايع. نحسبولو الام تي بي اف ماشي مشكل، نحسبولو الام تي بي اف منها نتراجعو الام تي بي اف. ام تي بي اف شنو كنديرو؟ كنديرو ديري دو ريفيرونس ناقص العدد ديال ساعات الإصلاح. نحسب بعد عدد ساعات الإصلاح باش تجيني بسيطة، سينو ماشي مشكل نشوفو دابا هادي كالكيتريس ماشي سيانتيفيك. فوالا ها هي كالكيتريس سيانتيفيك. فوالا دونك ناخدو فوالا نديرو دو ريفيرونس بالنسبة للاتوميزور، كنحسب الاتوميزور داكور. ها هو اتوميزور نديرو دو ريفيرونس غنحسبلو الام تي بي اف مين تايم بين فيلرز لو طون موين اونتر دو بان سكسيسيف. دونك غنكتب لو ديرو دو ريفيرونس 672 ساعة داكور ناقص الديوري دو بان، يعني لا سون ديال لي ديوري دو بان. كندير قوس 26 زائد 30 زائد 12 زائد جوج زائد واحد زائد 0.5 زائد 1.5. غنسد القوس. دونك هاهي درنا دير دو ريفيرونس موان لا سوم دي دير دو بان لو تو ديفيزي باغ. دونك كلشي غنقسمو دابا على نقسمو على النومبر دو بان. دونك 1 2 3 4 5 6 7 نقسمو كلشي على 7. دونك تساوي 661. وهنا كاين غلط حيت كالكاتريس ماشي سيونتيفيك للأسف، ماشي سيونتيفيك. 661 لا عفوا لأننا كنحسبو بالساعات. فوالا سمح لي عفوا كنحسبو بالساعات 661. دونك باش نحولو من عدد الساعات للأيام نحولو دابا من عدد الساعات للأيام. دونك هنا أكيد كاين شي خطأ حيت جو بونس بأن الكالكاتريس مكتحترمش الترتيب للأسف. واخا دايرين سيونتيفيك مكتحترمش الترتيب. فوالا أنا نعاود نحسبها بطريقة أخرى. دونك غادي ندير 672 ناقص ندير القوس ندير 26 زائد 30 زائد 12 زائد جوج زائد واحد زائد 0.5 زائد 1.5 ياك. وغنسد القوس ونديرو تساوي الأولى داكور. وعاد باش نقسمو على 7 هي 85 ساعة. باش نحولو من الساعات للأيام كنقسمو على 24. دونك نقسمو على 24 تساوي 3.5. يعني كل 3 أيام كيوقف لنا هاد الاتوميزور. كل 3 أيام كيوقف لنا هاد الاتوميزور. دونك الام تي بي اف لو طون موين اونتر دو بان سكسيسيف هو 3 جور اي دمي. يعني كل 3 أيام ونص كيوقف لنا هاد، لأن 3.56 كل 3 أيام تقريبا ونص كيوقف لنا يعني 3 أيام و12 ساعة صافي بحال هكا. يعني 3 أيام ونص النهار الآخر كل 3 أيام تقريبا كيوقف لنا هاد لاتوميزور. وشحال حسبنا الام تي تي ار؟ يلاه حسبناها 10 السوايع. وكل 3 أيام كيوقف لنا وكل وقفة كيوقف فيها لاتوميزور خصنا 10 السوايع باش يلاه نصلحوه. دونك مشكل. دونك هاد لاتوميزور ولا هاد لا ماشين نردو معاها البال بزاف لأنها كطيح بزاف المرات. كل 3 أيام حابسة وكل حبسة خصها 10 السوايع مينتونس. دونك سي كراف. يعني شنو ما بقينا رابحين والو. هاد لا ماشين ما بقينا رابحين معاها والو داكور.
دونك بالنسبة اللي مكيعرفوش يحولوا ولا هادي دونك فيت اتونسيون، التحويل راه مهم بزاف، خلاص خليوها بالساعات ماشي مشكل، ولكن على العموم باش تحولوا الساعات الأيام قسموها على 24 لأن نهار فيه 24 ساعة، العلاقة الثلاثية نهار فيه 24 ساعة، دونك 85 ساعة شحال فيها من نهار، دونك 85 في واحد نقسم على 24 دونك 85 نقسم على 24 كتساوي 3 أيام، داكور، دونك هذا هو الفكرة، علاقة ثلاثية وصافي هادشي اللي كاين، دونك هاكا حسبوها واحد النهار فيها 24 ساعة، دونك 85 ساعة شحال فيها من نهار كترجع بالعكس بالفلاش. داكور دونك انا عطيتكم اكزومبل، دونك الاتوميزو الام تي بي اف ديالو هو 3 ايام فاصلة 5 يعني 3 ايام ونص، والام تي تي ار ديالو 10 السوايع، دونك فريمون قاصح. دونك واش هذا لاحظتوا الانديكاتور بيرتينون كيف داير، فاش الباترون ديالك وتقول له واش شاف راه لاتوميزور هذيك لا ماشين راه كل 3 ايام واقفه اللي هي زيد، ولكن راه كل وقفه راه خصنا 10 سوايع الخدمه باش يلاه ديماري من جديد وعاوتاني 3 ايام، دونك عيتقعد من بلاصتو، عيتقعد من بلاصتو، سيتادير سي ان انديكاتور بيرتينون، انديكاتور بيرتينون ا 100%. دونك ميم انا كنحاول نعطيكم ميم لي زانديكاتور بيرتينون اللي تحتاجوهم في المينتونونس اون جينيرال ام تي بي اف والام تي تي ار، هاد لي دو زانديكاتور راه ماشي بيرتينون شي حاجه توب صراحه اللي تقدروا تعتمدوها في لا سوسيتي. دونك هادو دي زيكزامبل فوالا. دونك نمشي دابا critères de maintenabilité d'un équipement، donc شي ضرورية ماشي مشكل. هنا الام تي تي شرحناه، شرحنا لوطو، دوك لوطو كيتحسب بواحد على 2.88 ماشي مهم بزاف، المهم نتوما تكونوا عارفين هي الام تي تي ار الام تي بي اف بركة كافي. دابا نمشي واحد الانديكاتور مهم هو لا ديسپونيبيليتي، داكور. La disponibilité. Nacreo بعدا définition de la disponibilité. Donc l'aptitude d'un bien sous les aspects combinés de sa fiabilité et maintenabilité et de l'organisation de la maintenance à arriver en état d'accomplir une fonction requise dans les conditions de temps déterminées NFX 60-0-10. Pour qu'un équipement présente une bonne disponibilité, elle doit avoir le moins possible d'arrêt de production, être rapidement remis en bon état s'il tombe en panne. دونك شنو كتعني être rapidement remis en bon état؟ لأنه بالزربة يتصلح، دونك ملي كنقول لك أنا الام تي تي ار 10 السوايع واش بالزربة كتصلح؟ لا دونك هذا ماشي ديسپونيبل. افواغ لو موان بوسيبل داغي، ما خصوش يبقى يوقف بزاف، ملي كنقول لك أنا راه كل 3 أيام كيوقف، دونك واش ديسپونيبل راه نون ديسپونيبل. دونك ديسپونيبيليتي كنحسبوها اترافيغ الام تي بي اف والام تي تي ار، يعني ديسپونيبيليتي اصلا كتحسب اترافيغ من الام تي بي اف والام تي تي ار، العلاقه ديالهم كتحسب بهاد جوج حوايج. Donc remarque, la disponibilité dépend à la fois de la fiabilité MTBF ou la maintenabilité MTTR. D'accord؟ يعني يكون maintenable يعني بحال هكا يعني يصلح صافي ساهل في المينتونونس ديالو، غابيد في الإصلاح ديالو بالزربة يعني واخا كيطيح اون بان دقيقة هو ديمارا ماشي 10 سوايع. Rapidité pour réparer ou remettre en état. D'accord. Donc l'MTBF c'est un indicateur de la fiabilité ديال الثقة، شحال تثق في داك لا ماشين. MTTS c'est un indicateur ديال la rapidité ديال الإصلاح. MTBF كنقول كل 3 أيام هاد لا ماشين راه كتحبس، واخا تثق فيها ما غاديش تثق فيها يعني ماشي فيابل، ولكن نقول هاد لا ماشين راه من العام كطيح اون بان دونك لا فيابيليتي والثقة ديالك بها كتزاد. الام تي تي ار كنقول هاد لا ماشين ملي كطيح اون بان راه خصك 3 ايام وانت خدام فيها باش يلاه تصلحها، ولكن كنقول لك راه خصك غير واحد 2 دقائق ولا 2 سوايع تصلحها. دونك لا رابيديتي كتعطيك عاوتاني واحد الفكرة أخرى. دونك لا فيابيليتي ولا رابيديتي، دونك الام تي بي اف كتعطيك فكرة على لا فيابيليتي، الام تي تي ار كتعطيك فكرة على لا رابيديتي دو ليكزيكسيون دو مينتونونس بروسيدور دونتروتيان إلى آخره. دونك ماشي مهم هادشي كامل، هادشي غادي نصيفط لكم مي بون اقراوه صافي ماشي مهم زعما كنحاول نركز على لي غولاسيون لي صعاب. Donc, il faut disponibilité, calcul de la disponibilité. Donc, la disponibilité se traduira par la formule de base. Disponibilité est égale MTBF ثم MTBF plus MTTR. Donc, déjà, انت كتكون حسبتي الام تي بي اف ديال لا ماشين وحسبتي الام تي تي ار. دونك شنو كيسيفي انك تحسب دير الام تي بي اف مقسومه على الام تي بي اف زائد الام تي تي ار. دونك غنطبقوا هذا المثال على هذا البروايور هذا مثلا. هيا دونك شحال كنا لقينا قبيله؟ لقينا
ام تي بي اف، نديرو البروير واخا ماشي مشكل، نديرو البروير. دونك البروير فوالا. شوف المثال اللي عطيتي هنايا ديجا باش نعاود نحسب. Mhm, mhm. Donc, action sur la fiabilité. Donc, déjà, comme MTTR, action sur la maintenance de la suite. Moi, je pense pas, j'ai un exemple. So, voilà, quel exemple, ماشي مشكل. Voilà, contacteur, moteur, défaillance, TTR ديالو. باش نعطي شي exemple صغير باش منضربوش في الزيرو. دونك فوالا، نمشي نرجع ليكزومبل ديالي أحسن. هذاك الإكزرسيس من بعد نصاوبوه. قلنا ال MTBF مقسوم على ال MTBF زائد ال MTTR. فوالا. دونك نمشيو هنايا، حسبنا معايا شي ستيلو ورقة، برا كتجي صعيبة شوية، مي سي با كراف. دونك نمشيو نحسبو. دونك هنا ديجا محسوب ال MTBF ديال البغويور هو 161 ساعة 6 أيام. دابا نحسبولو ال MTTR. دونك ال MTTR ديال البغويور هو 3 زائد 2.5 زائد 5 زائد 1. هكا كنحسبو ال MTTR سميتو لا صوم ديال لي ديري دو بان مقسوم على النومبر دو بان مقسوم على 4. جوج فاصلة 87. باش هادي بالسوايع، هادشي كامل بالسوايع، 3 زائد 2 بالسوايع، كناخدو هادي بالسوايع. دونك هاد 2.87.5 2.87.5 2.87 فوالا هي ام تي تي ار. غنزيدو عليها ام تي بي اف اللي هي 161 تساوي عفوا تساوي 163.87. عقلو معايا على 163.87 وكنديرو ام تي بي اف 161 مقسومة على نشوفو الهيستوريك فريمون نسيت عليها جو بونس 168 فوالا مقسومة على 168. دونك ديسبونيبيليتي 0.95 هي 95%. دونك 95% ديسبونيبيليتي ديال هاد لو بغويور. دونك هادي كنضربوها في 100 كتعطينا 95. دونك حاولوا ديروا هاد ليكزومبل ماشي مشكل، حاولوا تحسبوا ديسبونيبيليتي البرويور لي طامي لي زاجيتاتور لي بومب اي لاتوميزور راه بسيطه. دونك هذا مازال عطي هاد ليكزومبل هذا راه باينه ماشي ديسبونيبل بزاف، انا نشوف ديسبونيبيليتي تلقاوها طايحه. دونك نحسبوا له، كنا حسبنا له في سي جو بونس الام تي بي اف لقيناه 3.5 والام تي تي ال لقينا 10 سوايع. دونك شنو كنديرو الام تي بي اف مقسومه على الام تي بي اف زائد ام تي تي ار. دونك انا عندي الام تي بي اف زائد ام تي تي ار وعاد نقسم الام تي بي اف على لا صوم صافي باش كتجيني ساهله، حيت الكالكاتريس هنا ما معاوناش كتغلط في الترتيب. دونك عندي الام تي بي اف شحال هو ديال لاتوميزور ام تي بي اف شحال لقينا قبيله، لكن كنت حولتها للايام. دونك بالسوايع كانت 85 ساعه بحال العقل. دونك 85 ساعه زائد ام تي تي ار قلنا 10 سوايع، بحال قلت لكم بان خصو 10 سوايع داكور. دونك هي 95. دونك عاد ندير دابا ام تي بي اف اللي هي 85 مقسومه على 95. 95 هي الام تي بي اف زائد الام تي تي ار. دونك فوالا تساوي 0.89%. دونك لا ديسبونيبيليتي ديالو هو 89%، مع العلم أنه خصو يكون ديسبونيبل شهر كامل 100%. دونك 89%. دونك لو طو ديال الديسبونيبيليتي طايح بزاف داكور. دونك هذا هو المعنى ديال لا ديسبونيبيليتي. دونك لا ديسبونيبيليتي سي ان انديكاتور تا هو كنحسبو به هاد يعني بيرتينون كنستافدو منو بزاف لا مانتونونس. دونك جو بونس انتهت الحصة اليوم. كنتمنى والله انكم تحاولوا تحسبوا هاد الطابلو هذا، تحسبوا لا ديسبونيبيليتي، تحسبوا عاودوا تحسبوا الام تي بي اف ديال شاك ماشين
ويحسبوا لا ديسپونيبيليتي ديال شاك ماشين هكا، ودير واحد المقارنة وواحد ريزيمي وواحد فوالا باش نزيدو نتفهمو أكثر. دونك كنتمنى تكونوا فهمتوا هاد لابارتي كاملة، والسلام عليكم.